عندي 3 كوبايات من الدقيق ونص كوبايه من الزيت، كوبايه ونص من الميه، ممكن ما اخدهمش كلهم، وهشوف يعني هعجن كده بالتدريج، هشوف محتاجه قد ايه، ومعلقه خميره وزعتر اخضر او احمر او الاثنين زي ما انتم حابين. اديني صفار البيض اللي انا كنت بعمل بيه ده اسلام طول. تمام. وعندي كمان 2 معلقه من النشا وملح ومعلقه بيكنج باودر وبيضه. تمام. هقول تاني المقادير: 3 كوبايات من الدقيق ونص كوبايه زيت وكوبايه ونص من الميه ومعلقه خميره وزعتر اخضر او احمر و2 معلقه نشا وملح ومعلقه بيكنج باودر وبيضه. تمام. تعالوا بقى ايه نشتغل على طول مع بعض. اوكي. هنحط ال3 كوبايات بتوع الدقيق وهنحط عليهم البيكنج باودر وهنحط عليهم الخميره ورشه الملح. تمام. والزيت، نص كوبايه زيت. تمام. يبقى حطينا معلقتين النشا والبيكنج باودر والخميره ورشه الملح والزيت. خلاص. هبدا اعجن وهشوف هتحتاج قد ايه ميه، يعني هلم بس الزيت وهشوف هتحتاج قد ايه ميه. دي العجينه يا اسلام. طبعا هعجن برضو كل المقدار مع بعض لحد ما يتعجن كويس جدا. هزود له لسه شويه ميه، محتاج سوائل. وبرده عشان ما نضيعش وقت هنسيبه يتعجن براحته عشان يعني نكمل الوصفه كده واوريكم. خلاص. يبقى احنا هنسيب العجينه تتعجن حوالي 7-8 دقائق، برده نفس القصه. خلاص. بعد ما عجنا العجينه هسيبها تخمر بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده اهو. دي كده خمرانه التخميره الاولانيه وانا مش هخمر غيرها. خلاص. عندي هنا الزعتر الاحمر بتاع الاكل والزعتر الاخضر اللي هو السوري ده. هنجيب اي كميه، طبعا مش محتاجين الكميات دي كلها، انا بوريكم بس ان انتوا ممكن تستخدموا ده او ده. والبيضه اللي احنا استخدمناها احط عليها ملح وفلفل، وانا هستخدم اللي انا عملتهم بتوع الفطاير عشان ايه حرام بدل ما نرميهم، بدل ما استخدم واحده جديده. خلاص كده. يبقى دي بيضه مرشوش عليها ملح وفلفل، هقول لكم هنعمل بيها ايه. والعجينه عندي خمرانه بالشكل ده. هبدا ان انا اهبطها كده اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. وهبدا اقسم العجينه، هاخد نصها كده بالشكل ده. هرش رشه دقيق على الرخامه اللي انا شغاله عليها بسيطه، ما تكتروش دقيق اهو. تمام. وهبدا احط العجينه كده وبرده رشه دقيق خفيفه خالص، وهجيب النشابه. تمام. هحاول افرد على شكل مستطيل او مربع اهو. حاضر. بصوا هعمل مربع، هجاوب لكم حاضر على الاسئله عينيا. بصوا اهو هفرد بس كده مربع، مش عايزه بس اتوهكم عن الوصفه، وهجاوب على طول على الاسئله. حاضر. بصوا اهو كده بالشكل ده. احاول اربع او اخليها مستطيل. تمام كده. اي زيادات هسويها وهقوم فردها تاني، مفيش مشكله فيها خالص. تمام كده قوي. هقوم جايبه سكينه
اهو مثلا، وهساوي العجينه اللي عندي وابدا افردهم عادي خالص تاني، مفيش مشكله. هساوي كل الكلام ده كده وهفرده تاني كده. تمام كده متسويه عندي وزي الفل. خلاص هبدا اجيب البيضه اللي انا ضربتها بملح وفلفل وابدا ادهن كل الكلام ده كده بالتساوي. البيضه هنا هتبقى غير ان هي كمان هتديني لون حلو، هي وظيفتها ان هي هتلزق لي الزعتر اللي انا هحطه، هتخلي الزعتر يعني ما يجريش مني في العجينه، يبقى ثابت على زي ماده كده هنلزق بيها يعني البيض يعتبر اهو. تمام بالشكل ده كده. حاضر خلص بالشكل ده. وابدا بقى ايه اعمل ايه، ارش زعتر بكميات كويسه كده فوق الوش اهو. تمام وابدا ايه اوزع كده بالشكل ده. تمام هعمل بقى شويه كده وشويه كده، او ممكن شويه عجين كده وشويه عجين كده عشان احنا مش هنفرد تاني، فهوريكم الاتنين على نفس العجينه بالشكل ده كده. تمام بصوا خلاص امسكها كده في البيض وابدا بقى اعمل ايه، هقطع كده نصين وابدا اقطع بالشكل ده اهو. تمام صاج يا اسلام. اسلام يلا الفراخ بعد اذنك، يلا الفراخ على طول. واخد بقى واحده، بصوا شايفين قطعتها ازاي، قطعتهم بالشكل ده. تمام اخد بقى واحده من هنا كده وابدا ان انا الفها، بصوا هعملها زي الصوابع الملفوفه كده بالشكل ده. تمام واحطها في الصاج اهو. بتنفخ حاجات بسيطه قوي، خلي بالكم لما بتدخل فرن عشان فيها طبعا خميره فبتنفخ حاجات بسيطه. بصوا اهو بلفها كده بالشكل ده. تمام اهو. تمام بتبقى مقرمشه كده وجميله، بتبقى عامله زي كانها بقسماط بس طعم الزعتر بقى مش قادره اقول لكم. خلاص بكمل كل الكميه عندي بالشكل ده اهو، لفه كده واقوم حطاها في الصينيه. خلاص بكمل كل الكميه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده واوريكم بقى بعد ما تستوي. اسلام اسرع شويه بعد اذنك. واوريكم بعد ما تستوي ده كده اللي بالزعتر الاخضر. بصوا اهو طعمها بجد في منتهى الجمال، حلوه جدا. بيبقى لو حابين تبقى مقرمشه هتتحكموا في الرفع على حسب يعني. بصوا هوريكم دي، بصوا طريه، شايفين حلوه جدا عامله زي كانها، بصوا دي طريه طعمها في منتهى الجمال. بصوا لو حاجه بصوا رفيعه بتبقى كريسبي شويه. تمام على حسب ما انتوا تحبوا، بتبقى حاجه حلوه قوي وسناك لطيف جدا تقدروا ان انتوا تعملوه.